والو. وهذا il est mieux، يحكم لي الظهر تاعي، يحكم لي الظهر تاعي. En plus je peux نحط يديا comme ça. هذا كنا نبقى ننفخ فيه ما يتكسرش. تبارك الله عليا، شحومات الحومات، تبارك الله. شحال نقول لك، الكرسي اللي نقعد فيه نهبطو. يديها من جن العاشق، ها جن العاشق. شحال نقول لك، ما علاه ما تصليش وتوبي لربي وتصدقي؟ وش نصدق؟ قول لي ربي وش نصدق؟ ها شو الشي اللي حنصدق؟ كيفاه نتوب لربي؟ على ما نشتايب لربي قاعدة تشوف فيه قاعدة نكفر. حاطه الحلوف هنايا هكا وحاطه القرعة تاع الويسكي وانا قاعدة معاك مديره live، وانا نبلك بيا نصدق والله ما نصدقش. واش نبلك فيا؟ واش كاين لهنا؟ انت تعرف صوره تاعي، تعرف des vidéos تاعي. كي نخرج في الفيديوهات هذيك باش نخدم الخدمة تاعي وندز واش نحب انا يفهموا الناس، c'est tout. اما la vérité على روحي كاينين حوايج بزاف ما قلتهمش على روحي. واش ما فهمتش؟ Bien sûr حبيبتي، القلب كيموت صمات الدنيا. تحياتي اميره المغرب، ناس المغرب. يحبوا يدخلوا في قلوب الناس. شفتي وسيلة incroyable كي شغل والله. نجهر بالمعصية، انا نجهر بالمعصية، نقول لك صح نجهر بالمعصية. وكون نحب نعطي، انا كون نحب نعطي اقسم بالله ندير لكم live. كون جا عندي صحايبي، يعني كون جا عندي صحايبي اقسم بالله ندير لكم live وانا مع صاحبي. الله غالب ما عنديش صاحبي. واش دخلك نتايا؟ انا الوحيدة اللي نجهر بالمعصية. روحوا هضروا مع ورده الشمال يجهروا بالمعصية، هضروا مع اللي تاع الكباريه هذوك الكل قاعدين يجهروا بالمعصية، هضروا مع فلان وفلان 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 بزاف، بزاف هك تجهرينا بالمعصية. كلشي مسلم تقولش الكلمة دي، خاصك ما نقول لك، خاصك ما ديروش المعصية خلاص. كي ديروا المعصية en cachette ça sert à rien. خاصك كي تكون مسلم وتايب بالربي ما ديرش المعصية. سوء الخاتمة في القبر تاعي، الخاتمة تاعي في القبر تاعي. وبلاكش انا، بلاكش انا نعدي الجنة وانت ما تعديش الجنة. الله اعلم شكون هو حيدخل فينا. انا قلت بلاكش، انا مش معوله على روحي، ها نقول لك صح. يلا ماني حابة نلعب اليوم البنات، الدراري حابة. نقول لك انا tu crois انايا تشوف فيا تايبه ربي vraiment ولابسه الخمار ونهار كامل قاعدة ندير لكم في القران هاني ما نجيش في الشيء هذاك. علاه تجيو حابين توبوني بالسيف؟ Je pense rien du tout. Là, j'ai pas envie de rentrer dans des trucs comme ça. Moi. Ça me regarde pas. انا مانيش تاع غبرة، انا تاع زطله. ولا انا انت حاب، انت شكون انت؟ شكون انت باش تنهى على المنكر، الامر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ شكون انت؟ عمر بن الخطاب؟ شكون نتايا؟ واش قاعدة ندير في حياتي انا؟ واش دخلك في حياتي déjà من اساس؟ واش دخلك في حياتي؟ هيا قود من هنا، عينيك، هاي هيا bloque، هاي عينيك امك. تبقى تخربش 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 حتى voilà نولي في السبان. انايا ما رانيش وحدي في الكوزينه، انا قاعدة نطيب في العشاء. بقاو خربيش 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 حتى نولي نطيح انايا. رب العالي يخليني نعيش كيما نعرف انا، نحب نعيش كيما نعرف، كيما تزهالي كيما ترشق لي. انا نحب نعيش، انا ما نحبش الناس يدبروا عليا واش ندير في حياتي. نكره الناس كيدبروا عليا واش ندير في حياتي. T'as envie de me voir comme ça, t'as envie de me regarder, tu me suis, tu me suis, tu me suis pas, casse-toi, dégage de ma chaîne tout simplement. هذا الشيء اللي نقوله لك انا. اما انا باش ناخذ الراي تاعك نتايا، ما ناخذش الراي تاعك انت. t'es qui انت؟ الرسول صلى الله عليه وسلم؟ شكون نتايا؟ كون نشوف كاش خامجك بنياطي ونهار كامل تعيط على نساء في ال privé، واش كاين؟ بلا ما طيحوا لي خشين وما نعرفش هو حشاك من نظر على دا. اقسم بالله العظيم درتها سيله وميله حتى من جبانة اليهود نكوني فيها ليلة، وما شفتش شعب مريض كيما هكا. اقسم بالله، اقسم بالله، وراني ما نجمش ما نقولش كل، بصح الجزائر راهي تناكت. انا نقول لكم الصح، نجيك من الاخر، الجزائر تناكت. انا نقول لكم باش واحد هنايا يجي يعدي هيك يقول لي شفتك ناض لي، c'est que le manque vraiment. الكبت مداير حاله الرب عليه افضل سلام. ليندا مثل بلادي يحبك. ساكن فيها جن ومش حابين يخليوني tranquille. كل واحد يتقلش على روحه، كل واحد والوقت تاعو، كل واحد ويتقلش وين يحب. انا شوفوا les patrons تاع غرونوبل الكل نعرفهم، وعندي والله ما عنديش نفوت، فهمتي؟ c'est des amis تاعي، ça fait des années، يعني وين نروح ندخل. انا اللي القلب تاعي برد وما نحبش نخرج، وتفهمون وما تفهموش. انا اللي ما نحبش نخرج، يحب يروح الشبع الجاي يروحوا على رواحهم، يروحوا وين يحبوا. J'en ai rien à foutre, chacun il est libre de faire ce qu'il veut dans sa vie, je m'en fous, c'est pas. شبعت فرنسا نعرفها من بكري، ça fait 33 ans وانا هنا في فرنسا، ونعرفها من بكري فرنسا، ونعرف في ال réveillon كيفاه تاع فرنسا من donc. حبست حطيت الراية انا اليوم، c'est bon ça fait 3 ans 4، حبست حطيت الراية قلت السلام عليكم، c'est bon. Donc خليتها للجيل هذا اللي جاي. قلبي تايب، انا تايبه لربي. انا شي هو صلاتك عم بالكم فيها الجن العاشق tout simplement. Merci beaucoup، ربي يحفظك خويا. Comme d'habitude. ما يهموش بلي الواحد الشبع، ما يعرفوش الشبعه c'est quoi. هما يعرفوا يجي يبغي يقولك فلان وين هو وشوف واش قاعد يدير. ما يهمنيش في فلان، انا يهمني في نفسي، ويهمني في الراحة تاعي والكيس تاعي واش قاعد يقول لي، والراس تاعي، وكيفاه حابة انا نعيش وكيفاه نعرف نعيش. سيدني merci c'est tout. نفسي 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 ثم نفسي ثم نفسي ثم نفسي. بلال oui. نيكو oui مهبول. عينيك يا عينيك عينيك انت واسمك مكة، وان شاء الله تزوريها يا رب، من فمك الربي، من فمك الربي يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله. ايوه كاينه في اركان الاسلام الخمسة، الحج من استطاع اليه سبيل. Pour l'instant ما عنديش، ان شاء الله يكون عندي نروح حتى ندير عمره ان شاء الله، parce que je sais pas ان شاء الله وسيلة ان شاء الله والله نزورها ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله وتتفكريني ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، نفكر ربي. حابة نزور البلاصة هذيك. ممكن حبي وين، حبي وين la robe؟ مازالت ما لبستش، من بعد نلبس. قلت نتعشى، قاعدة نطيب في واحد الجناب حكا تاع الدجاج. انا عندي الجنيه العاشقه، يا بصحتك. T'as pas besoin de se marier. اليوم عطوني رفض فيزا، قلبي ضرني. علاه نبيلة؟ شنو نحكي لكم على الجن العاشق؟ انا عرفت ندخل. يا لالا حزامك وردي يا لالا. شوف كاينه واحد الحاجة نشوفها غير انايا، je sais pas jamais شفتها في حياتي. شوف je sais pas est-ce que تصرالكم، قولوا لي ولا ما تصرالكمش، ما عم باليش كان تقدروا تشوفوها معايا. Je vous donne juste un exemple. يا ربي تمشي لي الحاجة. شوفوا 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 شوفوا، est-ce que تشوفوا في الشيء هذا؟ شوفوا شوفوا كي نهضر على الجن العاشق، شوفوا هذه كيف الكتيبة تروح وتجي. Est-ce que vous avez déjà vu des vidéos comme ça ou pas؟ شوفوا مليح، هاي نقربها لك اللي متكيه هذيك بالقندوره هذيك. شوفوا الكتيبة كيفاه تروح وتجي. شوف انا jamais صراتي l'affaire ديال، jamais شفت une vidéo يدير كيما كاك. هذا juste un exemple. Oui تصرا في الفيديو normal، je sais pas، تجي وتروح، oui تجي وتروح. انا jamais شفت فيديو كيما هذا. ادخلوا la page تاعك تشوفوا فيديو مسكون. اقسم بالله تيك توك كامل jamais شفت كيما كاك. انا هضرت على الجن والكتيبه تمشي وتروح. جنون. علاه نخبيش عليكم انا، كلش باين. ها وخاطر الحوايج نشوفهم في الدار ويصراو لي وكلش. خصتكم غير العمر، انا هاكم نتوما ديروا في التيك توك ما عاد. ياك الرجالة قاعدين هنايا يديروا في التيك توك. احنا الرجالة ديما يروحوش يديروا العمرة، جاي غير في النساء هما اللي في التيك توك. يعني normalement الراجل يروح باش ما يشوف له خدمة على روحه، وقاعد انا في التيك توك يطلب، جاي غير في المراة. علاه دير في التيك توك؟ لا cadeau. Bonsoir, je souhaite une bonne année 2023 ma chérie. Sarah, moi aussi ma chérie, bonne année, meilleurs vœux, bonne santé, que du bonheur إن شاء الله. كيفاش عرفتي باللي اللي فيك نعاش قيم؟ Ça fait longtemps انا عم بالي بروحي، parce que يصراو لي des choses bizarres، عم بالي بروحي وبحثت على الشيء هذايا وفهمت. زيدي غير توكليه. لا لا، منيني منيني منيني، يعني في قضية الماكلة ولا طياب وهكا، ولا نغسل القش تاعو، ولا رقيت بكري ça fait longtemps. À chaque fois نسمع القرآن نتعذب. Je sais pas la différence. قولي مس مش عاشق. الحل تحضي على أذكار الصباح والمساء. يعطيك المصروف؟ لا. Faire la musique noire, il faut y faire le musc, c'est un musc noir. Ah, ma chérie, ah d'accord. الله يشفيك أزورا، merci beaucoup. فدينا حبيبتي في هذا الموضوع. جنة كحدود. المسك الأسود، d'accord. تدهني به البشرة، d'accord حبيبتي، d'accord. دينا سلام اختي، comment tu vas؟ غير زنزوالي. صلي وقراي درك يكره ويروح. يا مش حاب يخليني نصلي، قال لي يجيبك دراهم. 1983 pour la ruqya, il faut le musc noir. Je vais acheter le musc noir. Warda, bonne année ma puce. Meilleurs vœux, bonne santé. حتى في الجن ما كانش زهر. هاك تشوفي يا ريم، كون كاع يطيح لي في هاد غيش هكا. الحمد لله حنا واش ناكلو حتى يجيب روحو دراهم. Bon البنات la batterie طاحت، ومن بعد ان شاء الله نولي. نعم بيا والو حبيبتي، يعني نتوانسو بغيت نضحكو مع البنات والدراري. فركتي عليه ودوميه المسك الأسود ياسر في الدم، وإن شاء الله بلا إن شاء الله. عاودت جيتي أنتي ما عندك حتى مثال لمادية الناس. انت قولي عندك مثال. خي وين جيت؟ جيت لدارك، قاعدة في الصفحة تاعي tranquille. Merci Sydney, merci. Merci, c'est gentil. Merci, c'est très gentil. C'est magnifique ce que tu m'envoies. Merci. Sydney, merci. هاي بنات الدراري، à tout à l'heure ان شاء الله. Bonne année, merci beaucoup, c'est très gentil. C'est très gentil. C'est très gentil. Tu as une belle voix. Merci, la mec. Merci, Sidnuk, c'est très gentil de ta part. C'est très gentil. Bon, à tout à l'heure, les filles, les garçons. Allez, bisous. Ciao, ciao.